السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم ضل كرم تيفي. اليوم ان شاء الله بمكونات اللي هي بسيطه وطريقه سهله ماهله في دقائق توجدوا معايا ان شاء الله هذا الكوتي اللي هو معتبر صحي وزوين بزاف. غادي نشوفوا ان شاء الله النتيجه واكيد غادي تعجبكم. اذا بقوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا المكونات وطريقه التحضير. بالنسبه للمكونات فغادي نخلطوا كلشي في الخلاط، يعني اللي بغى يختصر الوقت بحالي واللي ما عندوش هكذا الخلاط فممكن انه يخلط غير بيديه هكذا باي حاجه، بفرشيطه بفوي اي حاجه هكذا تخلطوا. في عندي هنا 80 غرام ديال الزبده مذوبه ما حتى شي حاجه بحراره المطبخ كيف كتشوفوا معايا. غادي نضيف ليها بقيه المكونات في الخلاط. عندي هنا نصف كاس ديال الزيت النباتي، وعندي كذلك نصف كاس ديال السكر سنيده. اذا هانتوما كتشوفوا المكونات اللي هي بسيطه، بيضه وحده وباشياء اللي هي متوفره في كل بيت. اذا ضفت عليهم بيضه وحده. وهنا عندي القهوه سريعه الذوبان اي نوع، انا هنا درت نيسكافيه اي نوع من القهوه السريعه الذوبان. عندي ملعقه صغيره عامره ممتلئه، ممكن ديروا كثر شويه كتجي لذيذه وزوينه بمذاق ديال القهوه. اذا هادو هما اهم المكونات اللي فيها. فخلطتهم هكذا، ضربتهم في الميكسور في الخلاط فاش كنخلط العصير صافي. وغادي تشوفوا معايا غنحصلوا على هاد الكريمه هادي. اذا هنا هاد القضيه ديال الميكسور زوينه كتسهل عليكم الخدمه، عوض ما تبقاو تخدموا الزبده وسعدبكم ففي لحظه كتضربوه بحال هكذا ها هو واجد. اذا دابا غادي نضيف ليه الخميره. فعندي كيس واحد ديال خميره الحلويات فيه 7 ولا 8 غرام. اذا هنا كيف كتشوفوا عندي واحد 8 غرام انا ضفتو هنا، اذا كيسهلوا عليا الخدمه. عندي هنا واحد القشره ديال البرتقال ولا ديال الحامض ولا اي حاجه عندكم للتنسيم. الا ما عندكم لا ليمون لا حامض ممكن انكم ديروا واحد الكيس ديال الفانيلا. صافي خلطت كل شيء مع بعضهم ونزلتهم هكذا في شي اناء فاش غادي نضيفوا النخاله وبقيه المكونات. هنا عندي واحد المقدار ديال النخاله، وعندي واحد الكويس واحد ديال الفرينه. اذا ممكن ديروا فرينه الدقيق الابيض اللي درتو. انا هنا عندي فرينه بيضاء يعني ديال الدار مطحونه، وممكن كذلك انكم ديروا الدقيق الابيض فهو كيجي زوين فيها، كيجي مع النخاله يعني كيطريها كتجي طريه وزوينه وهشيشه وفيها واحد القرمشه. نتوما غادي تشوفوا ان شاء الله معايا في الاخر. فكنضيف هذاك الكويس ديال الدقيق الابيض، وغادي ندير القشور ديال الليمونه، وكنبدا نضيف النخاله بشويه. هانتوما كتبقاو تضيفوا حتى كتجمع لكم العجينه، يعني على حساب الدقيق اللي عندكم واش كيشرب واش ما كيشربش. كتضيفوا هكذا حتى كتجمع العجينه وكيولي الخليط كيف غتشوفوا معايا ان شاء الله في الشكل. اذا غنحيد هذا الفوي ونخلط غير بيدي، يعني احسن بصبيعاتكم تحكموا في القوام ديال الخليط. بالنسبه للنخاله هنا عندي راه النخاله الحرشه، يعني هذيك اللي بزاف الناس كيحيدوها في الطاحونه يعني فاش كيغربلوا، هي هذه اللي عندي هنا. يعني ديك النخاله ديال ماشي ديك الحمراء وانما النخاله نيت هي اللي كندير، فكتجي رائعه وزوينه بزاف. اذا كنبقى نضيف بشويه وكنجمع حتى كنشوف الكميه اللي غادي تدخل ليا هنا شحال. اذا حتى كيولي العجين ديالكم متماسك بهذا الشكل هذا، يعني على حساب ممكن تهز لكم 2 كؤوس، ممكن قل شويه ممكن اكثر. المهم حتى كتولي عندكم العجينه بحال هكذا كتبقى رطيبه، كتولي كتجمع صافي. ملي كتولي كتجمع بحال هكذا صافي هذيك هي العجينه اللي بغينا. فكنزلها بحال هكذا في واحد الطاوه ديال الفرن. من الافضل تكونوا مفرشين فيها هاد ورق الطبخ بابي كويسون باش ما كتلصقش لكم، لان العجينه ديالها خفيفه. وكنسرحوها هكذا بيدينا. ممكن انكم هنا تشكلوها على شكل حريشات، على شكل دوائر، تشكلوها بالشكل اللي بغيتو هكذا، ديروها بالطوابع وتخدموها. انا هنا غنوريكم واحد الطريقه اللي هي سهله والنتيجه ولا اروع. اذا كنديرها هكذا غير بيدي كنسرحها في الطاوه. فانا شي مرات كندير طاوه كبيره وماشي بالضروره كنديرها على قدها، يعني كنسرح الجهد اللي كتقاد ليا وصافي. يعني كنقادها من الجنيبات وكنقطعها. هانتوما كتشوفوا معايا. فكنستمر هكذا حتى كنسرحها، راه خفيفه وسهله في اننا نسرحوها.
ممكن في هذه المرحله ممكن ترشوها باللي بغيتو هكذا، ترشوها بشويه د اللوز ايفيلي ولا بزنجلان ولا باي حاجه الا بغيتو هكذا يجي في الوجه ديالها ملي تقطعوها في الاخر. ممكن كذلك ملي تكونوا قبل ما تسرحوها بحال هكذا ممكن تزيدوا عليها شي نوع ديال المكسرات اللي عندكم. المهم انا ما بغيتش نضيف ليها بزاف د المكونات، درتها باشياء اللي هي بسيطه وفي المتناول وكتجي لذيذه ورائعه ما تشبعوش منها. شي مرات قبل ما نقرصها ندير ليها هكذا شويه الزيب ولا شويه تمر مقطع، شويه الزنجلان، اي حاجه عندي في الدار، شويه القرقاع، اللوز اللي كان، واخا غير معلقه هكذا من الحاجه فكتجي غنيه بهاد المكونات ولذيذه كتحمق في المذاق ديالها. وشي مرات هكذا ممكن انني تنقرصها ونرشها كيف قلت لكم غير بواحد رشيشه ديال زنجلان ولا اي حاجه نتوما كتبغيو المذاق ديالها. ولا الا بغيتو ما ترشوها بحتى شي حاجه تخليوها حتى طيب ودهنوها. اذا ها نتوما بقيت كنسرح لانها غادي تنفخ ليا، سرحتها بحال هكذا وغادي ندخلها للفرن. اصلا دايره الفرن يسخن، شوفوا معايا السمك ديالها كيفاش خليتها. الفرن دايره يسخن، درتو يسخن من التحت ومن الفوق حتى كيسخن مزيان تقريبا واحد 10 دقائق. عاد غادي ندخل ليه الحليوه ديالنا. ممكن تقطعوها هكذا بقطعه بيتزا ولا بموس اللي هو ماضي تقطعوا مربعات مثلثات عاد تدخلوها. انا بغيت نخليها لكم حتى تقطع حتى الاخر عاد نقطعها. اذا هي الا قطعتوها في الاول كتكون افضل، كتكون العجينه رطيبه وكيما شكلتيها غتشكل معاكم. فانا غالبا كنت نقطعها يعني قبل ما ندخلها للفرن، فنسيتها وقلت معليش خلي حتى الاخر ونقطعها معاكم. هنا اللي ما زوينش هنايا في الاخر الا خليتو تقطع انها ممكن تبدا تفتت لكم، لان كتجي مقرمشه وطريه وزوينه هائله. اذا لا خليتوها بحال يسال الاخر فضروري انكم ديروا شي حاجه اللي هي حاده، شي سكين ماضي وتقطعوا به. اذا ملي دخلتها للفرن فدرت درجه الحراره اللي هي تقريبا 180 درجه. ممكن انكم ديروا العافيه من التحت ومن الفوق، وممكن ديروها فقط من الاسفل حتى كتحمر لكم عاد كتشعلوها من الفوق، ولكن ما تغفلوش عليها فراه خفيفه بزاف ممكن بسرعه انها تحرق لكم اذا تخليو عينكم عليها. انا هنا هانتوما عاد دهنتها بواحد شويه ديال الكونفيتير ورشيت عليها هكذا شويه الكوك، دهنوها بالعسل ولا بالكونفيتير ترشوها. وكيف قلت لكم ممكن ديروا الطريقه الاسهل هي انكم تقطعوها قبل ما تدخلوها للفرن. هاد التقطيعه اللي كندير انا قطعوها وهي عجينه. وكذلك بالنسبه للكوك ولا هادشي ممكن انكم ترشوها وهي عجينه فكتنقصوا عليكم الشغل، يعني كتجي ساهله مهله. فانا نسيت تقطع غير بان لي الفرن سخون ودخلتها بسرعه مع التصوير، قلت معليش حتى الاخر نقطعها. هانتوما معايا انا قطعتها كامله صافي وكنهزوها بحال هكذا فكتجي رائعه المذاق ولا اروع. غير هي تردوا مع البال باش ما تحرق لكمش، راه بسرعه كطيب ما كتاخذش نهائيا الوقت. فكتجي بحال هكذا واحد القرمشه عجيبه. انا نقطعها معكم وتشوفوها من الداخل. شوفوا كيف كتجي مقرمشه ورطيطبه يعني جمعات بين ديك القرمشه في العضه وفي هكذا فاش كنهرسوها. وشوفوا معايا دغيا كتفتت وصحيه كلها الياف وكلها منافع. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوها. راه الاساسي فيها انها زوينه لذيذه صحيه وكتوجد بسرعه كبيره، في 10 دقائق تكون جاهزه معكم. اذا في التحضير ديالها غير شي 5 دقائق كيف شفتوا، وهكذا تسناوها تطيب في الفران ما كتاخذش كذلك وقت، وتمتعوا بها هكذا في الكوتي ديالكم نتوما وليداتكم.